كنمشي للحوز، يعني كندوز واحد الوقت بزاف في الحوز وكنشوف وكنعرف الناس، وكنشوف الناس بانه الحمد لله اغلبية يعني الساحقة كلها فرحانة. السي عزيز اخنوش بلا حشمه بلا حيا خرج البارح وقال لك نعم سيدي باللي ديما كيمشي للحوز، وباللي الضحايا ديال زلزال الحوز فرحانين وناشطين وعايشين بخير وعلى خير ودخلوا لديورهم. ودابا اخوتي المغاربة غادي نشوفوا واش هادشي اللي قال عزيز اخنوش صحيح، وبلي الساكنة ديال الحوز عايشين بخير وعلى خير، استافدوا من الدعم وعايشين فرحانين وناشطين في ديورهم. درمي كيخ بدات الليل. إيه، درمية. وري لي مكي كيسقس. لا، وري لي بلا ربي. ضحايا زلزال الحوز وعنونا في صمت. شوف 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 شوف. الرسالة العزيز اخنوش وجميع المسؤولين المغاربة، خصكم تعرفوا ان هذا الزمان ديال التكنولوجيا، هذا الزمان ديال اليوتيوب والسوشيال ميديا، يعني راه الحقيقة ولات باينة وواضحة. بركة ما تكذبوا علينا وبركة ما تزوروا في الوقائع.